وغيره وغيره. لكن احنا لهنا في تونس، جارتنا الجزائر، كان يحكي لك على اهل مزاب اللي هما في النهاية نلقاوهم اليوم في جربة. في جربه. عادات والتقاليد نتاع الجزائرية تلقاهم في جربه. المراة الجربيه هي تاع البسكري. البسكري جاية من بسكره. الشاويه الكل، احنا نقولوا حكينا مثل لي جماعتين التالي على بقار حاده، سوجه الحمام، هذاك هو تراثك. احنا نغنيو سوجه الحمام وهو نفس التراث الجزائري. وقتها ما كناش قاسمين من Saint Augustin اللي هو تقريبا اساس الكنيسة المسيحيه، ولد سوق اهراس، ومن بعد جاء كارتاج، ومن بعد طلع كمل نقولوا احنا قرايته في برا في روما. الخارج. الغناء الشاوي الكل اللي يهبط معناها من الشمال للجنوب الجزائر، وبالتالي من شمال جنوب تونس، هو تقريبا تراث واحد. يعني كي تسمي ومن بعد نشوفوا اسماء كبيرة خرجوها الشاويه اللي هما les Amazighs نتاع الجزائر. donc بورقيبة c'est vrai il était un peu معناها distant، réservé، حب على يوحد أي انقسام، الوطن، كيما العروشية، حب يحكي كيما على أي العروشيه حاجة. والقبليه. voilà، أي. قال لك حتى انتم كي تطلعوا في التلفزيون تتكلموا بالقاله، فماش واحد، كل واحد يطلع يتكلم لي بلهجته. بعد ما بن علي بدات تتحل شوية الامور، تعملت الاذاعات الجهويه.